السلام عليكم، معكم مهند أبو المجد وهذا برنامج تمثيل 101. زي ما قلنا احنا كل حلقة حناخد دور واحد ونتكلم عنه، شخص أتقن الشخصية وخلانا نصدقها بكل معانيها. اليوم حنتكلم عن لزمة الشخصية، هي حركات يقوم بها الشخص بشكل متكرر لفترة طويلة من الزمن ألين تصير حركات لا إرادية. I don't need to settle down. Tell him. I'll tell him. عادة تكون مرتبطة بتوتر أو زعل أو عصبية أو حتى فرح، والأمثلة على كذا كثير. أحد بيحك شعره، أحد يلعب في دقنه، واحدة تنتف حواجبها، أحد يعدل النظارة، يلعب في الساعة، يلعب في السبحة، والأمثلة كثير. وجود اللزمة في التمثيل يعطي بعد واقعي وحقيقي للشخصية. كلنا نعرف أشخاص عندهم لزمة في شخصيتهم أو يسوي حركات بشكل لا إرادي ومتعودين عليهم فيها. ليش اللزمة مهمة في التمثيل؟ لسببين. تكلمنا قبل كذا عن لغة الجسد وعن بيئة الشخصية. اللزمة هي حاجة تجمع بين الاثنين، لأنه تعتبر لغة جسد وهو نوع من نوع التواصل الغير منطوق. مسؤولية على الممثل إنه يتبنى اللزمة المناسبة للشخصية الدرامية، وهذا بناء على دراسته للشخصية ويعطيها بعد واقع أكثر. It's science. بس أهم شيء إنه ما تشطحوا بخيالاتكم لأنه ممكن تجيبوا العيد. اليوم حنتكلم عن مسلسل نسل الأغراب. طبعا زي ما شفنا المسلسل يتكلم عن العالم حق الصعايدة والانتقام والشر والضرب والمضروب. طول عمري بعتبر نفسي واحد منهم، بلبس لبس وبحيا عاداتهم. انتم بقيتوا اهلي وناسي وقبضتنا بقيت واحد. سامعني يا غزالة؟ بس انا اليوم جاي اتكلم عن عساف. احمد السقا ممثل كبير وغني عن التعريف، وكلنا شفنا ادواره وتمثيله واغلبنا حبيناه. أنا واحد من الناس اللي كنت معجب بتمثيله في فيلم مافيا وأفريكانو. اللي كتب شخصية عساف كان كاتبها بكل حذر. شخص كان مسجون لمدة 20 سنة، انظلم من أقرب الناس له. وللهذا أخوي عساف اللي طلع من السجن عشان يقلب حياتنا، وخارج بكمية حقد وسوداوية على كل الناس اللي في البلد، لدرجة إنه يحقر الكبير قبل الصغير ويهين كل أحد وما في أحد فارق عنده. قسما بالله أنت لو ما قفلت خشمك لحط يد فيه لحد كوعي. لا يستحي ولا يحشين ولا يفرق عنده أحد، واللي مو عاجبه يقول لك تعال عاركني، أنا نفسي نتعارك. لأن لا أنا ولا غفران فينا حد غبي، وأنت غبي يا واد. تعال. المهم لو تلاحظوا في شخصية أحمد السقا كانت أسنانه الفضة اللي كل ما بين كلمة والثانية أو كل ما بين مشهد والثاني يلعب فيها بلسانه. كان أداؤه أو تبنيه للزمة هذه بشكل واقعي يعطي بعد درامي للشخصية. تحس إنه هو بيحرك لسانه عليها عشان يبلبل فمه أو شيء، مو إنه هو بيسويها كجزء من الشخصية. وهنا أبدع الممثل أحمد السقا في تبني اللزمة المناسبة للشخصية. أنا شخصيا ما أعرف إذا المخرج هو اللي فرض عليه اللزمة هذه أو هو اللي اختارها، لكن أقدر أقول إنه سواها بشكل احترافي لدرجة إنه كلنا صدقنا إنه أسنانه فضية كده. طبعا غير إنه أداؤه العام لشخصية عساف كان متقن بشكل احترافي لدرجة إنه كل الناس أثنوا على دوره في دور عساف. لكن اللزمة كان لها دور كبير إنه تعطينا بعد واقع للشخصية. في الأول والأخير أنا بقول رأيي الشخصي، هذا مو بالضرورة يكون الصح الوحيد. إذا تتفقوا معي أعطوني آراءكم في التعليقات وقولوا لي إيش في أدوار تانية تبغوني أعمل لها مراجعة. لكن أحمد السقا في مسلسل نسل الأغراب يفوز. يعطيكم العافية.